وعظناهم فلم يتعظوا، نصحناهم فلم ينتصحوا، عرضنا عليهم التوبة فلم يتوبوا. بسم الله أيديهم مصفدة، بسم الله أقدامهم مصفدة، بسم الله أجنحتهم مصفدة مكسرة مكسرة، أجنحتهم مصفدة، مصفدون للعذاب، مصفدون للقتل، للحرق، للذبح، مصفدون. بسم الله. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. بسم الله مصفدون، أجنحتهم مكسرة، أجنحتهم مكسرة، أجنحتهم مكسرة، أجنحتهم مكسرة. بسم الله مصفدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم، الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق، وذوقوا عذاب الحريق، وذوقوا عذاب الحريق، وذوقوا عذاب الحريق. اللهم لا تجعل لكل جن معتد مهربا، اللهم لا تجعل للجن مهربا، لكل جن اعتدى ويعتدي طيار لا تجعل لهم مهرب، لا تجعل لهم مهرب، لا تجعل لهم مهرب لا في السماوات ولا في الأرض. اقتلهم يا ربنا جميعا، اقتل الذين اعتدوا على المؤمنين والمؤمنات، اقتل الذين اعتدوا بالفواحش، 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 اقتل الذين اعتدوا بالوساوس، اقتل الشياطين المعتدية الذين عطلوا الزواج، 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 عطلوا الزواج. شياطين معتدين، شياطين طيارين معتدين، فاجر ظالم عطل الزواج، شيطان معتدي فاجر عطل الزواج، شيطان معتدي فاجر صرف الخطاب، أثر على من رآها، أثر على من رآها، صرف الخطاب، أثر على أصحاب العمل ورؤساء العمل. شياطين معتدية طيار فاجر يحرق بسم الله، يحرق بكلمات الله، يحرق بسم الله. شيطان سبب المرض والوساوس، سبب الأمراض، يقتل بسم الله. كل شيطان معتدي فرق بين الأزواج يقتل بسم الله، فرق بين الأزواج، فرق بينها وبين زوجها، فرق فرق فرق، يقتلون بسم الله، يقتلون بسم الله، يقتلون بسم الله. كل شيطان أثار الشهوات، أثار الشهوات، نشر الفواحش، أثار الشهوات، أثار الشهوات، أثار الشهوات، نشر الفواحش. شيطان يقتلون بسم الله، يقتلون بكلمات الله. اقتلهم يا ربنا أينما كانوا في السماوات أو في الأرض، أينما كانوا في الأجساد، لا تبقي لهم مهربا ولا مخبا. شيطان طيار فاجر سكن الرحم، سكن الرحم، سكن الرحم، سكن الرحم، سكن الرحم، سكن الرحم، يقتل بسم الله، يقتل بكلمات الله. شيطان طيار فاجر سكن البطون، سكن الدماغ، سكن الدماغ، سكن الدماغ، سكن الدماغ، سكن الدماء، جرى في الدماء، يقتل بسم الله، يقتل بكلمات الله. شيطان معتدي فاجر في الأيدي والأقدام، يخرجون بسم الله، يطردون بسم الله. اللهم أوصل رقيتي لكل سامع، أوصل يا ربنا كلماتي ودعواتي وإشاراتي لكل سامع وكل مختبئ في الجسد وكل مختبئ في الكهوف. أوصل يا ربنا رقيتي لكل شيطان أبكم لا يسمع، لكل شيطان أبكم لا يسمع، لكل شيطان أبكم لا يسمع. أوصل يا ربنا رقيتي لكل شيطان، أوصل يا ربنا رقيتي عذابا عليهم، عذابا لهم، عذابا لهم. أوصلها شفاء للمؤمنين. أوصل يا ربنا رقيتنا لكل شيطان مختبئ، لكل شيطان متحصن، لكل شيطان ساحر فاجر. أوصل يا ربنا رقانا بسم الله، يقتل كل شيطان ساحر، ساحر الجان، ساحر الجان، ساحر الجان، ساحر الجان، ساحر الجان، ساحر الجان، ساحر عليم، ساحر عليم، يقتل بسم الله. ساحر عليم يقتل بسم الله، ساحر عليم يقتل بسم الله، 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 يقتل بسم الله. ساحر شيطان طيار ساحر يكتب الطلاسم، تمحى طلاسمه، تمحى طلاسمه، تمحى طلاسمه، يقتل بسم الله، يقتلون بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا
ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبل